Bon, pour le match تاع اليوم، الماتش تاع اليوم c'est الماتش تاع اليوم، je pense que vous allez pas comprendre. شغل النحسه اللي تبع فينا. Il y a des manipulations من partout, je le dis clairement. Des manipulations des gens اللي يجيو au lieu de supporter le club يسبوا لي في انا maître بليسي عزيز عليا بزاف. donc انا اليوم نقول لهم اللي انا je suis venu العام اللي فات، l'année passée، و je défie n'importe quel واحد دار واش درت انايا. انا ماشي بالهف وماشي بالهضره برك لقيت un club. انا j'étais victime من ال conseil d'administration العام اللي فات، l'année dernière، اللي ils m'ont promis: اروح يا يزيد نخدمو ونعاونوك، رانا هنا نعاونوك. جيت ما لقيت حتى حاجه، لقيت شوف import يطيح الكادر، لقيت ال club كاع طايح عليا. on a une deuxième place mercato هدايا، درت اللي عليا من قلبي، on a ramené des joueurs، هذاك واش قدرت. لقيت les portes كاع كاع fermées، ما قدرتش واش ندير، ما قدرتش وحدي، ما نقدرش واش ندير وحدي انايا. des actionnaires، la JSK، la JSK، le problème نتاع la JSK اليوم elle est prise en otage par des actionnaires تاعها، بالك y compris انايا، parce que un actionnaire اللي ما يجي ما يحوس ما يدير يدو في جيبو، ما يعاون، ما يعاون بحاجه، ما يعاون بدراهم، donc ما تقدرش club هذايا بهاد المشاكل كاع كاع، هاد المشاكل كاع ي avancer لقدام. on a fait une assemblée hier وين هضرت انا على une réconciliation. اسمع، انا n'importe quel actionnaire il doit assister à la réunion ou pour l'intérêt du club on est sorti avec des résolutions. كنا لازم علينا هاد les résolutions هادوما نعقدوهم pour le bien du club. يقول لك مصالحه. J'ouvre une parenthèse parce que même hier في la réunion تاع البارح j'ai promis l'ex-président de la JSK monsieur Chérif Mellal parce que ينايد غير اي غير راك تكذب على les supporters وتقول كي دخلت العام اللي فات لقيت zéro دينار. صح، انا هاد la déclaration درتها، donc je retire هاد la direction، تسمحوا لي، parce qu'il a ramené avec lui le relevé de compte نتاع العام اللي فات. نهار خرج c'était 870 mille دينار، 87 مليون. تسمى انا au lieu de dire راه خلى 87 مليون في les comptes، قلت خلى zéro دينار. 87 مليون نتاع une maison فعلا، هذه هي. وراني هنا و les portes sont ouvertes، واللي قادر يعاون ال club هذايا ولا يشد بلاصتي، انا ما ندير cadenas، ما ندير huissier de justice، انا منا donc je suis capable نروح pourvu que تجي une personne اللي تعاون هذا ال club هذايا وتواسي هذاك، ما كاش كاع مشكل. mais الهضرة في الفراغ والهضره في الفيسبوك والواقع ça fait deux. الواقع وشنو هو الواقع؟ من العام اللي فات نتحدى اي واحد اللي يكون راجل يجي يقول لي دوك قدام الصحافة ولا يجي يهضر ولا يقول لي انا يزيد عاونتك. ما كاش اللي يعاون، ما كاش. كل compte حكمتو على ظهري انايا، ونزيد les joueurs هذوما المخير فيهم من العام اللي فات يسال 2 mois كاع فرصي، اللي يسال فوق 2 mois فيهم يجي يقول لي انا نسال. les nouveaux joueurs هذوما كاع ب l'avance. صح ما قدرتش، ما تقدرش واحد كيما انا يقول لك vous assumez le passé. صح ال passé تاع محمد تحلل تحلل pour كادر، ما تقدرش، impossible كاع، ما تقدرش، ما قدرتش، مانيش قادر. au lieu l'aide de tout le monde، au lieu l'aide نتاع les supporters، les supporters نفهمهم، انا يا j'étais un supporter، معليش خسرنا، بصح باش pour m'insulter انايا من قبل انايا ما يبدا الماتش، alors que انا البارح je voulais faire حاجة le bien du club. تمتم في les pages de Facebook. قلبوها réconciliation. انا نعاود نولي مع واحد اللي دار le mal la JSK، والله ما نولي معاه. لو كمان انا هذه امانه في يدي، ربي او شاهد عليا، خدمتها من قلبي، صرفت من دراهمي، سمحت في كلش، ونقولها ونعاودها، ما عاودني حتى واحد. واللي راه قادر يعاون ماشي بالهضره، parce que الهضرة في ال vide كاع نعرفوا نهضروا، mais يهضروا تاع الصح. اللي راه capable يجي اليوم يخدم la JSK، انا اليوم نروح للدار. اللي حكمت la présidence العام اللي فات y avait في le compte 87 مليون 870 mille دينار، 87 مليون هذه والله ما ديناها، parce que راي في ال compte الاخر bloqué، والان عليك ما كاش. واش دير؟ واش راني ندير؟ واش capable انا ندير؟ واش capable ندير؟ recruté جبت des joueurs، ما دار ما مشاش. تمشي avec l'aide de tout le monde، l'aide نتاع هاد les supporters، ماذا بينا يعاونونا، ماذا بينا يوقفوا. شوف مازالها طويله، مازال الله غالب، ما قدرتش واش ندير، ما قدرتش واش ندير. les actionnaires y compris انايا ثاني، il faut mettre la main dans la poche. هذا ما كان، ويعاونوا هذا الفريق ولا شركة وطنية اللي elle va sauver la JSK، parce que يكذب عليك كاين un club عنده، un club ما عندوش ما تقدرش. و le problème كبير، ماشي هذا هو، des manipulations كبار. بالك انايا ما حبونيش، je suis prêt à partir. انا ما تعمل، انا انسان وليد فاميليا، جيت خدمت من قلبي، ربي راه شاهد عليا. je suis prêt à partir دوك نجي، pourvu que برك يجيو ما يهضروش من بعيد. درنا وسيلة ودرنا وخلينا، ما خليتو والو، خليتو la JSK dans une situation ماشي catastrophique، catastrophique للهي كاع بالبيانات كاع. l'augmentation du capital سينينا عليها البارح الراي parmi les six résolutions نتاع اللي وساها ال conseil l'AJEX البارح. donc حنا تاني on est pour، même السياسة elle est pour l'augmentation de capital. انايا personnellement je suis pour. من نهار تنحل ان شاء الله ماذا بينا يجيو، ماشي غير الهضره، parce que الهضرة سهله. واحد يعيط من بعيد يقول لك انا je suis capable de 100 مليار، روح جيب 5 مليار، ماشي 100 مليار. Mais ça, président, je m'excuse. Ça, c'est l'ouverture du capital. L'augmentation du capital, elle se fait par les actionnaires eux-mêmes. عاود انا نقول لك la JSK elle est prise Il y a une commission, il y a une par les commission qui a actionnaires. été désignée. هذا ما كان كلمة. Non, mais justement, Jafar. شوف شوف، اسمح لي اسمح لي، شوف انا، شوف انا y compris انايا un actionnaire اللي ما يجيش وما يرميش يدو في الجيب، انا يقول لك هكذا direct: يا اخي يا اخي راكو صحابي، روحوا اخطيو JSK، اجبدوا روحكم، حشموا على رواحتكم واخطيو JSK. la JSK soit des actionnaires capables اللي ils mettent les mains dans la poche ويعاونوا des actionnaires كيما هادوما. والله العلي العظيم غير ال JSK راه يتسالهم. انت تحط لي زوج دورو وعندك ال billet و les voyages.